الجميع حنا الحمد لله كنتواجدوا بالدار البيضاء هنا، والحمد لله كلشي الاجواء مزيانه، كلشي في المستوى الحمد لله. ايوا الحمد لله تنشكر المنظمين على راسهم الامان ولا القوات المساعدة ولا الناس الوداد على راسهم السيد تمنى حتى هو مشكور من هذا المنبر اللي الحمد لله حتى هو وفرنا الطرق للجماهير المراكشيه اللي الحمد لله كنقولوا دخلات، اللي عنده واخا واللي ما عنده كلشي دخل. هذا الحمد لله مشكورين، وما تبقى لنا الا الفريق ديالنا هذا هو الكوكب المراكشي. نتمنى له ان شاء الله الفوز امام فريق الوداد البيضاوي اللي غادي تكون ليلة ان شاء الله الجمعة مباركة وليلة سعيدة ان شاء الله بالافراح على مدينتنا، على مدينة مراكش وعلى والحمد لله. جميع جد سعداء حنا في هذا التواجد ديالنا هنايا، وحنا مع اللجنة التنظيمية دخلنا الجمهور اللي عنده ورقة واللي ما عنده ورقة، وتحياتي ديما. تحية للجماهير العريضة اللي جات باعداد غفيره كالعادة ديما الحمد لله تنجيو باعداد غفيره، وجينا لهاد مدينة كازا، جينا ان شاء الله ناويين على الرباح وتنجيب بلاصتو باعداد غفيره. واي مدينة حتى حاجة ما تتوقفنا على الكوكب ديالنا، كوكب الرعب رجع لل première série الحمد لله، وغادي نلعبوا على البطولات ديالنا اللي كنا تنلعبوا عليهم، وان شاء الله تسناو الكوكب، تسناو الكلمة نتاع الكوكب هذا العام. شكرا لكم. طبيب.